طبعا كانت زمان يعني اللي بسموها الغش والمش عارف ايش على ودنه، فقال بينجحوا الطلاب، بينجح الولد، بينجح بصير.